عم دور لك على مكان نسكنه لحالنا، تكون في حر، ما احكم في حدا ولا انحكم فيه من حدا. حر فيه من العصب والنسب والابن والاب. واحد ماسك البلد كلياتها من رقبتها، ما في قصة عنده ما لها حل، عجز يحل قصة صغيرة عندي. بيقدروا يغلطوا وما حدا بيقدر يحاسبهم على اخطائهم، لانه اصلا ما بيتذكروا شو عملوا، ولا عندهم مشاعر تجاه اللي عملوه، لا احساس بالذنب ولا حزن ولا فرح. الانسان بطبعه شغله متوحش، وعلى قد ما الواسي بيحب القتل والدم اخترع القوانين. ولك القانون نحن اللي حطيناه، ولك يا بني ادم هذا انعمل مشاننا نحن. واللي بيغير القانون منظومة واختراق للمنظومة. حياتك مو ملكك ولا ملكي، هي أمانة وانت لازم تحافظي عليها. انت لا سورية ولا مغربية ولا فلسطينية، ما بدي حدا يتحكم فيني ويقلعني من بيتي، أو حدا يتحكم فيني ويرجعني على نفس البيت. انت واحد خاين. الوطن ممارسة يا استاذ، بتخلق فيه، بتعيش، بتمارسه مثل الحب، مثل الجنس. انت طرف، وهيدا اللي اسمه وطن طرف عم تعيش معه فيه. انت وقت كنت قدامنا عم تتوجع على روعة، ما احترمنا وجعك وسخفناه، لأنه ما كنا بنعرف شو يعني حب. بنت فرشة لما راقوا بمصاحبة ممسحة يمسحوا فيكي وسخهم. أنا عم غار، أنا لا عم نام ولا عم باكل، حبك عم يدمرني دافيد، أنا عم بتدمر. انتو رح تحصلوا على بداية جديدة مقابل انكم تجيبوا لي حدا مستغني عن ذاكرته واقدر استخدمها. وين مخبيتي للبيبي؟ أنا هذا الحمل ما بصدق إنه من ابني. ماتوا؟ أنا روحاني ومؤمن، ما بعتقد في واحد في ذرة ذكاء إلا يكون روحاني ومؤمن. معين كان هربان من شي يا الياس. معين هو اللي تركنا وقال فخار يكسر بعضه، نحن عم ننهار يا نيبال. أنا ابن السينما، ممكن أكون فاجر، ممكن أكون حساس، أنا مجموعة تناقضات. لك ما في بروفات، ما في بروفات وإعادة، الحياة مرة واحدة بس منعيشها، وإذا عدناها رح نعيد نفس الأخطاء. ما بقى بدي أكون مثل البشر. مايا بتقدر تساعدنا نستحضر هي الطاقة. أنا عم بيع وعد، وعد بحياة أفضل. احنا وافقنا لأنك وعدتينا. بانتحار جماعي، برحيل، بعبور لوين؟ انت وصلك لرب الأرض فيه. ما بقى تفهم يا حمار إنه كل حلاوة الدنيا والثياب والسنياهات ما بقى تغطي ريحة عفنك اللي وصلت للسما. بتعرفي قديش صعب تكوني انت فكرتي على الأمهات؟ انت مثلي الأعلى؟ بدك تعتبر هذا العالم مثل القلعة المحاصرة. معين الخال ما بقى يهتم يرجع على الأرض، وصار بشرط ثاني. الأرض هي مكان مثالي للأحلام، البشر بهيك مكان بيقدروا يحولوا أي شيء بيصير معهم لمغامرة.